شلونك؟ شو اخبارك؟ ايش من شافك؟ وين ما وين؟ هلا ابو جاسم، شنو عمي؟ اخوك ناسي شنو؟ ولد اخونا دعوة عليك عمي، ندري بيك تشتغل عمالة وفلوس دق وحوي، ليلك من نهارك ما تقعد. ها نسيت الماضي؟ بيك حسوني، ترى هي عماله يوميتي 25,000، اجيب علاج لامي بيها، ما اعطيها لابوي. حسوني حتى على العمالة حاط عينك علي. اوه بس يا ماضي هذا حسوني، عوفنا من الماضي رحم الوالدين. نسيت؟ ترى سرك عندي وماضيك كله يمي. محتاج 200,000، دبر لي اياه حبوبي. حسوني من اجيب لك 200,000 وانا يوميتي 25,000، اجيب علاج لامي بيها، اعطيها لابوي، تحي صدق الشاغه. مشكلتك الك مهله منا لليل، دبرتهن دبرتهن، ما دبرتهن افضح سرك بالمنطقة وراح تدخل سجن بسببي. احتمال لا. هذا ايش بيه هذا؟ حسوني ترى انا ياكل من الطفولة حسوني. لا حسوني ولا شيء، احتمال لا. روح الله وياك، بس انا علمك حسيون تكشف السر مالي، اذا ما قتلتك اليوم يا حسيون فلا اسمى محمد، اصبر لي.